السلام عليكم. دائما في تحضيرات رمضان. اليوم البنات غنشارك معكم شرموله ديال الحوت اللي كتجي بنينه بزاف. اول حاجة هنايا عندي 8 ديال الحبات ديال الثومه حامض المصيره البنات، كنقطعوه هنايا petit carré، كنديروه هنايا في ال hachoir. البنات هاد الشرموله هادي راه زوينة بزاف، كتجي في البسطيله واعرة بزاف. المهم البنات هنايا عندي الفلفله حلوة حتى هي غير حبه وحده، كنقطعها وكنحطها حتى هي في ال hachoir. من بعد غادي نزيد هنايا ال cornichon، عندي هنايا 4 ديال الحبات ديال ال cornichon. المهم البنات انايا هنا كنشارك معكم الاسرار ديال البساطة البنات ديال الحوت باش كيجيو البنات بنان بزاف وكيجيوك في المذاق ديالهم بحالهم بحال البنات ديال ال traiteur. صافي هاد المكونات كاملين البنات كيف ما كتشوفوا غادي نهاشيهم هنايا في هاد ال hachoir هادي على هاد الشكل هذا، على هاد القوام هذا البنات. اول حاجة البنات هذه هي الاسرار ديال البسطيله باش كتجيك بنينه. هاد المكونات ضروري واساس كنخدم بهم البنات. هنايا عندي واحد جوج معالق ديال الهريسه اللي كيكونوا البنات هنايا كبار. من بعد البنات غادي نزيد هنايا 3 ديال المعالق الصغار ديال الملحة ديال الشينوا. الا ما كانتش عندكم البنات الملحة ديال الشينوا ديروا ملحة عادية ماشي مشكل. من بعد البنات غادي ندير هنايا واحد جوج ديال المعالق ديال العطريه ديال الحوت اللي كتكون بيضة، غادي ندير هنايا جوج معالق البنات كبار، وغادي نزيد هنايا جوج معالق كبار ديال العطريه البنات حتى هي ديال الحوت، غير هي البنات كتكون حمراء. غادي ندير واحد جوج معالق ونص من العطريه ديال الحوت اللي كتكون حمراء. من بعد غادي نزيد هنايا 4 ديال الحبات البنات ديال الكنور ديال الحوت، كيبقى البنات اختيار الكنور. شوفوا البنات هاد الشرموله ديال الحوت راه كتجي زوينة بزاف، جربوها راه غادي تعجبكم البنات. هنايا غادي نزيد البنات ان شاء الله، غادي نبدا هنايا كندير في العطريه، غادي نزيد هنايا 3 ديال المعالق البنات صغار ديال السكينجبير. من بعد غادي نزيد هنايا 3 ديال المعالق صغار ديال الخرقوم بلدي. ثلاثة ديال المعالق صغار ديال التحميره، وغادي نزيد هنايا معلقه صغيرة ديال البزار. وهذه هي العطريه البنات اللي شاركت معكم كيف ما كتشوفوا. دابا هنايا غادي نزيد هنايا القزبر والمعدنوس. بالنسبة للبنات القزبر والمعدنوس كندير قبيطه ديال القزبر وقبيطه ديال المعدنوس. من بعد البنات هنايا كنزيد الزويته بلديه، كندير خير الله ديال الزويته بلديه كيف ما كتشوفوا. الشرموله البنات اللي شاركت معكم راه كتجي غزاله بزاف، ما نقولش لكم الريحة اللي كتطلع منها يا سلام. هنايا البنات كنخلط هادشي كامل كيف ما كتشوفوا، كنخلطو مزيان. عندي هنايا البنات جوج ديال الحامضات اللي كيكونوا معصورين، غادي نزيدهم هنايا على الشرموله. ومن بعد غادي نضيف هنايا واحد جوج معالق ديال الصوجه اللي كتكون هنايا البنات ثقيلة. بالنسبة للبنات الصوجه كندير هنايا جوج معالق صغار ديال الصوجه ثقيلة، وغادي نزيد هنايا 3 ديال المعالق البنات ديال Worcester sauce. الا ما كانتش عندكم البنات ما ديروهاش، ما كاينش المشكل، mais هي البنات راه كتعطي واحد المذاق زوين في البسطيله. ودابا البنات هنايا شرموله ديالي ديال الحوت كملات. شوفوا لي البنات كيفاش كتجي، كتكون خاطره. هذه هي شرموله البنات ديال البسطيله، انا اللي كنخدم بها في ال restaurant، وكنخدم بها البنات حتى les commandes اللي كيكونوا عندي في الدار. هذه هي شرموله كتجي واعرة، عرفت البنات الريحة اللي طالعه منها يا سلام. وهاد الشرموله هي اللي غادي نطيب بها الحوت كامل. هنا البنات عندي الفرخ تبارك الله ما شاء الله، ما نقولش لكم باقي جديد كيشقشق البنات بيض. هنا البنات عندي 2 كيلو ديال الفرخ اللي غتستفتوا البنات هنايا في اللاطه. درت ليه هنايا بطبيعة الحال البنات، درت هنايا papier cuisson وحطيت هنايا ستفت الحوت ديالي هنايا في اللاطه صافي. وهاد الشرموله البنات ما نقولش لكم تبارك الله ما شاء الله جات خاطره. ايوا البنات هنايا غادا نشرمل هنايا الحوت ديالي كامل كيف ما كتشوفوا. هنايا شرملت البنات الفرخ، تبارك الله ما شاء الله، الريحة اللي طالعه منه يا سلام. هنا غادي ندخلوه هنا ان شاء الله باذن الله الفران، وغادي ناخذ هنايا واحد المقيله اللي غادي نصوطي فيها البنات هنايا الكالامار. عندي هنايا معلقه كبيرة ديال الزبدة، غادي نضيف عليهم البنات هنايا واحد شوية ديال زيت العود، وغادي نضيف هنايا البنات شرموله العجيبة اللي شاركت معاكم. زدت واحد جوج ديال المعالق البنات اللي هما كبار ديال شرموله ديال الحوت، وغادي نخليها واحد شوية من فوق البوطه. ومن بعد هنايا غادي نزيد هنايا البنات الكالامار، عندي كيلو ديال الكالامار، غادي نخليها البنات هنايا من فوق البوطه. كما قلت لكم البنات كنخلي هنايا الكالامار ديالي كيتشحر ليا هنايا من فوق البوطه كيف ما كتشوفوا، باش البنات داك الشرموله اللي درت فيه كتشرب ليا داك الكالامار، باش الكالامار البنات كيجيني بنين والبسطيله ديالي كتجيني بنينه. عندي هنايا واحد الكاسرونه اللي كتكون كبيرة، كنزيد فيها هنايا معلقه كبيرة ديال الزبدة، زويته بلديه، الشامبينيون البنات اللي كيكون هنايا طري، كنقطعو هنايا البنات قطعات اللي هما صغار، وكنخليه من فوق البوطه البنات حتى هو كيتشحر ليا مزيان. راكم عارفين البنات مني كيقرب رمضان في المغرب كلشي البنات، كلشي المغاربة كاملين كلشي كيوجد، ها البساطة، ها البريوات، ها لينيم، راه هادو هما المغاربة، ما عندنا ما نديرو البنات. ايوا هنايا البنات ملي تصوطا ليا هنايا الشامبينيون، زدت عليها البنات الشرموله ديالي كيف ما كتشوفوا، كنخليها هنايا من فوق البوطه حتى هي كتشحر ليا واحد شوية. ومن بعد هنايا كنزيد هنايا البنات ال vermicelle. بطبيعة الحال البنات انا هنايا كنديرها في الماء بارد البنات، بحال مثلا غادي نطيب بها هكايا مع الوحدة، كنديرها البنات هنايا مع الصباح، كنديرها كنرقدها البنات في الماء بارد صافي. هنايا عندي champignons noirs حتى هو البنات زدتو، وهادشي كامل البنات كنخليه يتشحر ليا مزيان، وكنقص البنات هنايا البوطه. في نفس المقله البنات اللي شحرت فيها هنايا الكالامار، كندير فيها هنايا معلقه كبيرة ديال الزبدة، زويته بلديه، ومعلقة كبيرة ديال الشرموله، كنخليها هنايا من فوق البوطه، وناقصه البنات هنايا بطبيعة الحال ناقصه البوطه. هنايا ال vermicelle البنات وجدات ليا كيف ما كتشوفوا. هنايا من بعد البنات ملي تشحرات ليا داك الشرموله، كندير هنايا الكروفيت صافي. هنايا البنات الحوت كامل وجد ليا كيف ما كتشوفوا. الريحة البنات اللي طالعه هنايا من الحوت غزاله تبارك الله ما شاء الله، جا الحوت البنات يا سلام. من بعد عمرت هنايا البريوات ديال الحوت، عمرت البنات هنايا بسيطلات ديال الحوت، عمرت البنات حتى بسطيلات ديال الدجاج اللي كيكونوا حلوين. وهنايا البنات عمرت هنايا les nems ديال الدجاج والكروفيت اللي كنت شاركت معكم البنات في الفيديو اللي قبل. المهم البنات هنايا طيبت واحد البسطيله ديال الدجاج اللي هي حلوة، جات واعرة البنات. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يعجبكم، وما تنساوش البنات تفاعلوا مع القناة ديالي، ولا بغيتوا البسطيله ديال الدجاج كتبوها لي في التعاليق.